سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكون اموركم كلها بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيدة وفي احسن الاحوال يا ربي. واللي كتمنى شي حاجة الله يعطيها لها يا ربي. في هذا النهار ديال اليوم جيت نشارك معكم داكشي اللي جاني من الامارات. فرحاتني اختي وبنت اختي وواحد بنت اختي اخرى، الله يعطيهم ليهم ان شاء الله في ميزان حسناتهم، والله يعطيهم من حيث لا يحتسبون يا ربي، والله يعطيهم الخير كما فرحوني، الله يجعل البيت فرحهم. غبرت عليكم في اليوتيوب راه ما قريبه العام دابا ما لقيت حتى شي حاجة، كنت مريضه وطلبوا معايا الشفاء يا ربي. واللي دارت يديها ولا دارت يا الله يجعلها لها في ميزان حسناتها، اللي دار ليا abonner ولا عاونني في القناة الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم يا ربي. المهم نبداو. جابت ليا المخاوير، هذا الزيب ديالو، مخاوير الدريات غزالين ما شاء الله، برعاتنا الله يبرعها يا ربي. ها الزيف ديالو ها هو تا فيه بحال هاد الوريضه ديالو، هذا وهاد الاخر l'orange. عرفتي يا الدريات هاد l'orange والله العظيم ملي تتفرق هي تنقول يا ربي يكون من الزر ديالي، تنحماق على شي حاجة l'orange. عندي l'orange والحمر تنحماق عليهم هادو. والبيسه هادي، البيسه هادي قميجه وسروال ديالها، هادي قميجه والبنات السروال ديالها ها هي واعرين. بنت اختي صيفطت ليا كتمه، هذه كتمه شراتها ليا بنت اختي، بنت هانيت هي يا اللي جات كتمه ديالها واعرة ديال البرد، واعرة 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 زعما الصراحة. وصيفطت ليا كسوه، صيفطت ليا كسيوه الحزام ديالها وكسوه اخرى. كسوه اخرى. واهم شيء هادو ديال الصلاة، هادو ديال الصلاة جاب ثلاثة وحده وحده ديال انا ديالي هاد الخضرة، وجابت لينا زرابيط الصلاة هادو ديال الحج، هادو جابهم من الحج اصلا ديال الحج، هادو ديال الحج زرابيط الصلاة ديال الحج، زرابيط الصلاة واعرين غزالين. جابت ليا sac غزال السميطه ديالو تتعلق، هذا تتعلق مع هذا سميتو تديريه القدام. وهذه البنات قميجه خصني ناخذ ليها السروال الكحل ولا الابيض. نتوما عطوني الراي ديالكم في التعاليق واش ناخذ ليها الكحل ولا الابيض، فيها الكحل وفيها الابيض زوينة. يلا ناخذ لها صيفطت ليها قميجه بوحدها، وصيفطت ليا البنيات ديال الشعر في اللوان، بنت اختي وبنت اختي الاخرى الله يعطيهم لي في ميزان حسناتهم، انا بغيت ربي يغنيهم يا ربي من فضل لسانو. وال gommage شير الوجه، هادو ماسكات، هادو كاع ماسكات، ثلاثة الماسكات، ماسك. وهذا الدريات تنصحكم به، اللي عندها شي وحده في الامارات راه طلبها تجيب لهم هذه، وقسما بالله العلي العظيم تيعطيك مفعول ديك الساعات لوجهك، تيردوا ليك بيض، تيعطيك مفعول ديك الساعات. الا عندك شي حاجة تصبغات في الوجه، الا عندك اي شي حاجة تتحيد لك والله العلي العظيم. هانتوما كرينيو ودير كرينيو وقولوها لهم يجيبوها لكم. عرفتي انا مشيت عند اختي لمراكش وكنت تنديرو وتنتحاب كاين، كنتحاب كاين في المغرب، درت عليه ما لقيتوش، جيت لكازا ونقلب عليه كازا. ملي جيت لدارنا مشيت ما خليت السويقه، ما خليت درب عمر، ما خليت حتى شي حاجة ما لقيتوش. وانا نعيط لها قلت لها عافاك خوله هذاك ملي شريتيه، قالت لي كنا، قلت لها ما نخليكش تقلبي عليه، هذا راه هذا وانا نصيفطو لك. وهي قلت لها وهي تصيفطو لي، الله يجعلو لها في ميزان حسناتها الله يعطيها الخير. وصيفطات لي احسن حاجة هي هاد المشطه، هاد المشطه كلها ديالها مشطه. مشطه بالشيشوار، بالحجر، كلشي ليها مشطه. ها فيها المشطه وفيها ديال الشيشوار وفيها اللي تترور الشعر، كلها مشطه. وزيوفه جابت ليا، زيوفه جابت ليا الاول واعرين الصراحة والله. هادي اختي زيوفه، وجابت ليا الثاني، جابت ليا الثاني، الله يعطيها الخير يا ربي، الله يعطيها من فضلو وحسانو. وجابت ليا صنداله، صنداله البنات، صنداله واعرة، صنداله جابتها ليا باقي جديدة، جابت ليا الصنداله. ايوا تنتمنى ليها الله يعطيها الخير يا ربي، والله يعطيها لها في ميزان الحسنات، والله يجعل تسهل عليها هادشي اللي كاين، وتسابح احسن حاجة، ما تسابح منها هادو ديال الحج. وتنتمنى يا ربي تحفظكم وتنجيكم، والله يسهل عليكم ويعطيكم ما نويتو في الخاطر يا ربي. عاونوني على قناتي تطلع ليا، الله يسهل عليكم، انا محتاجه ليها، اقسم لكم يمينا لا محتاجه ليها. كنت خدامه في افريقيا، وكنت خدامه ليها، وعرفتو مرضت وجيت بحالاتي للمغرب، ودابا جيت حتى شي حاجة وجيت محتاجه، وقسما بالله العلي العظيم محتاجه ليها. بغيت ربي اللي دار يديه الله يسهل عليه ويعطاني في ميزان حسناته، الله يسهل عليكم البنات والامهات والدراري، الله يعطيكم ما نويتو في الخاطر يا ربي. والسلام عليكم وشكرا.